Concernant la myéloméningocèle, le malade vient avec des troubles neurologiques. C'est un malade qui ne bouge pas les deux membres inférieurs, ما يتحركش بالنسبة للأطراف السفلية. وعلاش بالنسبة ل la myéloméningocèle؟ لخاطرش تحتوي على عناصر عصبية داخل. Donc العناصر العصبية هذيك هي اللي تغذي الأعضاء السفلية. مادام العناصر العصبية موجودة في هذيك la poche هذيك، donc تفقد الفعالية نتاعها. هذا يأثر على أن الطفل ما يمشيش، أن الطفل ما يمشيش. Donc بالنسبة لل première، بالنسبة la méningocèle، donc c'est une poche liquidienne، malade opéré، ما كان حتى عناصر عصبية لداخل، donc الطفل يدير العملية يعيش حياته عادي. بالنسبة la myéloméningocèle، مادام كاين العناصر العصبية هذه، donc الجراحة راح تتضمن في واش؟ راح تتضمن في اننا نحو هذيك la poche liquidienne، نعاودوا نرجعوا كاع العناصر العصبية لداخل في النخاع الشوكي ونغلقوا هذيك la malformation. Mais حتى وكي نعاودوا نرجعوا العناصر العصبيه، malheureusement واحد ما il peut يقدر يقول باللي على عام، على عامين، على 3 سنين، على 4 سنين، هذا الطفل راح تكون عنده، راح يعاود تكون عنده la capacité de marcher ولا de bouger les membres inférieurs ولا لا. الوقت هو اللي راح يحدد الامور هذو. Donc on a vu des malades، شفنا مرضى على عامين، 5 سنين كان تحسن بالرياضه، ب la rééducation. كاين des malades اللي وقفوا وداروا، وكاين malheureusement d'autres malades اللي tellement النخاع الشوكي عانى الداخل في هذيك la malformation. تعرفوا النخاع الشوكي اذا فقد la fonction تاعو، ما كانش جراحه اللي تقدر تعوض la fonction تاع la myéloméningocèle. Et la myéloméningocèle malheureusement ماشي غير هي في حد ذاتها هي la malformation، تكون toujours associée des malformations في الكلاوي، في القلب، في la vessie. Donc ما تكونش معتزلة malformation معتزله، دائما كاين voilà, associer la malformation. Donc le premier facteur de risque, c'est justement cette carence en acide folique. Le deuxième facteur de risque, c'est quand les grossesses ne sont pas suivies, surtout chez des femmes prenant des traitements anticonvulsivants, donc تاع النساء الحوامل اللي تاخذ les anti-épileptiques, surtout la dépakine. La dépakine qui est incriminée في la genèse تاع la myéloméningocèle. Donc هادو هما، surtout النساء اللي عندهم ثاني الامراض تاع الغدد، l'hypothyroïdie et cetera. Tout ça est incriminé dans la genèse تاع هادو les malformations type myéloméningocèle. Justement, vous avez cité la dépakine. Tu تفهم على كل حال قبايلي شي professeur. Il y a une association en France. Elle m'a contacté justement, elle veut créer une association en Algérie. Oui. Ils se sont attaqués aux grands laboratoires qui ont fabriqué je ne vais pas dire le nom, mais c'est un antiépileptique. Ils ont eu gain de cause et ils voudraient que même ici en Algérie, qu'il y ait une association qui va avoir un droit sur les dégâts qui ont été occasionnés par le médicament. On le voit, la prescription تاع la dépakine, c'est entre parenthèses, on le voit, c'est une molécule déjà qui coûte cher par rapport للمريض، par rapport au Gardénal. Le Gardénal, la même molécule، عندها نفس الفعالية que la dépakine، عندها أقل أعراض هذوك جانبية. La dépakine, donc, même في هادو elle est incriminée في هادو وفي d'autres pathologies، في les tumeurs cérébrales كي نمدوهم وكامل. Donc la dépakine même تمنع الأشعة، la radiothérapie, la chimiothérapie d'agir كي نحو la tumeur cérébrale. C'est pour ça que actuellement les professionnels تاع الصحة يمدوا de moins en moins la dépakine. يعاودوا رجعوا كاع la molécule mère, le Gardénal. Déjà c'est un traitement qui ne coûte pas cher, il est à la portée de كاع الناس، يقدروا يشروه que la dépakine. Voilà. D'accord. Professeur, par rapport à la vitamine B9, un peu plus de détails, وين نلقاوها باش Alors, maman c'est-à-dire sur la vitamine B9, donc on la trouve، نصيبوها الكثرة في الخضروات. Les fruits, les légumes verts surtout, les fruits, tous les fruits. Et bien sûr, هادو il faut encourager. لازم المراه كي تكون حامل لازم تاكل هادو الخضروات والفواكه، الحوت وكامل، ولازم une supplémentation, c'est-à-dire en comprimé en acide folique. Donc il y a le côté تاع alimentaire et il y a le côté, il faut une supplémentation en acide folique réel, c'est-à-dire comprimé d'acide folique dès que la grossesse est constatée. غير يبدا الحمل، الاعراض تاع الحمل، تبدا la supplémentation ب l'acide folique. Donc la prise en charge, c'est-à-dire باش نقوموا بهذا الآفة اجتماعية، ماشي حاجة يعني حاجة سهلة، آفة اجتماعية للأولياء، للمجتمع. المريض هو الأول ومن بعد الأولياء ومن بعد المجتمع. Donc آفة اجتماعية. Donc في البداية كاع تاع المرض هذا كان كل مختص يقوم بدوره وحده، الجراح الاعصاب يقوم بدوره وحده، الطبيب الجراح تاع الاطفال يقوم بدوره وحده، الطبيب تاع الرياضه يقوم. Mais درك يعني رانا مقتنعين مع الوقت، مقتنعين باللي باه نقوموا بطريقه يعني جيده وحسنه بهذا الاخر، لابد اننا نتلاقاو ونقوموا بهذه الافه عن طريق كل التخصصات، وخاصة ثلاث ولا ربع تخصصات: جراحة الأعصاب، جراحة الأطفال، la rééducation تاع الرياضة، الطب تاع الرياضة. Donc la prise en charge, elle est multidisciplinaire, elle doit être multidisciplinaire. Donc العملية الأولى تخص جراحة الأعصاب. كي تكون خلاص المرض متيقن، رانا متحقين باللي myéloméningocèle، اول عمليه تندار في جراحه الاعصاب. تندار في جراحه الاعصاب، نقوموا بغلق la malformation هذه، la malformation. وعلاش نقوموا بغلقها؟ Déjà كاين المشكل تاع la méningite, donc لازم نغلقوها باش الطفل الصغير ما يديرش la méningite، ونغلقوها تاني للزينه parce que الطفل هذا راح يكبر، ما يكبرش بالحبه هذيك مور ظهره، راح يكون يروح للمدرسه، لازم يكون intégré في المجتمع. Donc باه يكون intégré في المجتمع لابد اننا نخلصوه من هذيك التشوه اللي في ظهره. من بعد une fois العمليه تاع جراحه الاعصاب تندار، يكون الطفل عنده ثاني تشوهات واحد اخرين، donc il va être adressé للطبيب تاع الاطفال اللي يقوم ثاني هو بدوره في اختصاصه. Spécialiste ولا pédiatre؟ Le spécialiste اللي يقوم هو ثاني بدوره في الاختصاص نتاعو. من بعد, bien sûr, la pierre angulaire تاع كاع هاد الاختصاصات, c'est la rééducation. La rééducation، الرياضه. الرياضه ماشي بالنسبه للحركه، même الرياضه بالنسبه la vessie نتاعو، بالنسبه la vessie. Donc il y a la rééducation motrice et des sphincters, le sphincter anal et la vessie. Donc هذه حاجه مهمه مهمه. الرياضه تاع الحركه، لازم ما رجلين تاع الطفل ما يتضاعفوش، لازم الرياضه باش les muscles ما يتضاعفوش، ولازم الرياضه ثاني نتاع الجهاز البولي تاع الطفل والجهاز البولي خاصه، voilà، الجهاز البولي تاع الطفل. Donc la prise en charge تتطلب على الاقل ثلاث تخصصات. Donc ولا فهمت bien professeur، لازم un centre spécialisé وين يكونوا كاع les spécialistes. L'idéal. L'idéal, c'est d'avoir ça. L'idéal, c'est d'avoir ça. Mais actuellement, c'est-à-dire في الوقت الحالي الأطباء تاع الاختصاصات هذا مع les associations، مع monsieur كايبا، on essaie de faire des réunions هكذا باش نقدروا كل واحد في الاختصاص نتاعو يقدر يجيب un maximum pour l'enfant. Donc c'est en quelque sorte كل نسيو نكونوا مجموعات تخصصات هكا باه نقدروا نقوموا بالمريض هذا اللي عنده التشوه تاع la myéloméningocèle. C'est-à-dire باش نوضحوا اللي راهم يسمعوا فينا باللي هذا التشوه لا كاين العدد نتاعو في البلدان المتطورين والبلدان الخير، البلدان المتطورين كي يلاحظوا هذا التشوه الخلقي يديروا l'interruption de grossesse. Donc لهنا لا كاين حالات. C'est bien le spécialiste algérien اللي يعرف الحالات parce que تمر علينا في un service. نعطيكم exemple بسيط برك، في un service تاع جراحه الاعصاب كي تكون الخدمه عاديه بلا الكوفيد بلا الاخر، en moyenne c'est 3 à 4 myéloméningocèles اللي يديروا العمليه في السمانه. Donc حسبوا في الشهر شحال، في السنه شحال الاخر. Donc la prise en charge موجوده لهنايا ونقوموا بها. Même كي نروحوا للخارج ما كاش فرق ما بين العمليه اللي تجرى هنا في الجزائر واللي تجرى في تونس ولا في الترك ولا في الاخر، نفس العمليه، نفس الامكانيات، نفس الاخر. دركا هادو تاع les transferts وكامل، نظن انا كاين جهات خفيه هي اللي تدير وتسير في العقول وتدير وكامل. وكاين ناس باعوا قشهم، باعوا ديورهم باه يدوا الاولاد تاعهم يديروا العمليات في تركيا والاخر. Mais c'est-à-dire الحاجه اللي حبيت نقولها لكم باللي نفس النتيجه اللي تكون هنا في الجزائر هي نفسها اللي تكون في تركيا، في تونس، في المغرب، في اوروبا، نفس النتيجه. Voilà, donc il faut pas الانسان، c'est vrai que c'est des parents يقولوا لهم باللي الاخر، mais الحقيقه هذه هي نفس النتائج في الجزائر في البلدان الاخرين. هذه par rapport لل spina bifida ولا toutes les autres pathologies، malformations، ولا même les hernies discales، les syndromes de queue de cheval؟ انا je veux pas، c'est-à-dire كون نقيموا كاع les autres pathologies، c'est نفس الشيء. كاين des malades وين par exemple كانت عندي طفله راحت دارت لها عمليه في تركيا، كانت عندها ورم في المخيخ الصغير. راحت دارت، كي عاودوا ولاو ودرنا عاودنا scanner و l'IRM وكامل، تخيلوا باللي الحبه ما تقاستش خلاص. À peine une biopsie داروا لها، à peine تعيار صغير داروا لها، وداو عليها يعني une somme vraiment considérable. D'ailleurs les parents باعوا دارهم، باعوا طوموبيل، باعوا الاخر. من بعد درنا لها العمليه في الجزائر والحمد لله نجحت العمليه، راهي دير في les séances تاع la radiothérapie ولا chimiothérapie تاعها. Donc الانسان، le message c'est سقسوا قبل، سقسوا، y a des gens، ما تروحوش المنواله تسقسوا، il faut تسقسوا اهل العلم واهل الخبره واهل الاخر pour éviter justement هادو les transferts abusifs. لا المريض في الخير، تشويه السمعه تاع الطبيب الجزائري في الخارج، alors que حنا نقدروا نقوموا بالعمليات. هذا مصروف كبير، الناس يبيعوا قشهم باش يديروا الاخر والنتيجه تكون نفسها. يعطيك الصحه. Voilà, si vous m'excusez pas، le transfert لازم يكون c'est-à-dire codifié على طريق لجنه علميه، ما كاش امكانيات صح، وتكون تقرير طبي شامل، تماك يكون le transfert vers l'étranger par le biais d'une institution étatique publique، يكون le transfert، c'est-à-dire تكون الامور واضحه. Mais هذا ال transfert عشوائي منا ومنا، il faut éviter، il faut تسقسوا اهل العلم واهل الخبره واهل الاخر. يعطيك الصحة professeur. De toute façon, en neurochirurgie تجيو عندك، vous allez les recevoir. Il y a aucun problème. Moi je suis depuis que je suis راني هنايا على راس المؤسسه، قسم جراحه الاعصاب هنايا، ملي جيت رانا في 6 شهور قمنا en charge، on a pris واحد 20 myéloméningocèles، درنا لهم العمليات تاعهم وراهم دركا في le circuit تاع الرياضه تاع Très bien. De toute façon, service neurochirurgie a une très bonne réputation. الحمد لله.